هاي، معاكم رغد، واليوم أنا وأحلام ومريم بندش المطبخ. بس شنو؟ أنا ما أقدر أسمع، ومريم ما تقدر تشوف، وأحلام ما تقدر تتكلم. دعواتكم يا جماعة. من اكثر وحده محترفه بالمطبخ؟ أنا. لا، انا اطبخ ببيتنا، والله اطبخ. أنا بعد أطبخ، بس مو سنعة حي. باستا. إيه، باستا. اول وجبة باستا. سهلاك. okay، منو بيسوي الباستا؟ okay، شوفوا، لان انا اعرف خلاص. الطبق الثاني. لا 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 لا. فانا ما لا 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 لا. أعرفكم. أنا عندي لكم حل، أنا عندي لكم حل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 وأنتي 10. شنو؟ باستا سلطة. okay. okay. وانتي لا. شنو؟ دقيقة، انت شنو؟ أنا أوجهكم. يلا يا جماعة، بنبلش. يا جماعة، الحين بنبلش. أنا الحين بحط سماعات وما راح أسمع ولا شيء، بس أسمع نفسي. يلا خلاص، بلشنا. okay، اغسل الباستا، تتغسل بالصابون؟ لا، مو بالصابون، استغفر الله. عندك الوصفة. وين؟ انا شنو بسوي يا بس قعدوا. تعالي رغد، رغد. قعدوا. تسمعيني؟ قعدوا. رغد. أول شيء، cook the shell pasta noodles according to pack A direction. Once cooked, reserve 1.5 cup of pasta water. لازم ننظفها عدل، زين. صح؟ ثاني خطوة. لحظة، الباستا لازم مشخول، لازم ماي حار ننظفها. وين المغلي؟ لا. وين الغلاية؟ أنا لازم، لا لا، وين الغلاية؟ guys. مو كذي. وين الغلاية؟ قاعد تسمعيني؟ احلى ما تقدر تسولف، رغد. لا دي هلا. رغد، شلون قلتي هلا؟ قاعد تسمعيني؟ أسمع صراخ. okay، بتكلم بصوت واطي. بس لا. تسمعيني؟ ما رغد، انت أسمع. قدامي؟ انت قدامي؟ بس أحلام، المقلة. okay guys. لا، لازم نطبخها أول. رغد. هلا. ابي اسوي شيء. okay، بس مو وقت. ابي خس، ابي خس، ابي خس، انا بسوي. okay، تعالي. رغد، رغد. احلام، انا بنظف الهاز، انا ما أخلط ال cooking تبين صوص. تخلطين؟ okay، اخذي. احلام، احلام، ما تقدر تسولف، بس استخدمي ايدي، استخدمي وجهي، استخدمي اي شيء. احلام، شنو هذا؟ زين، اي بخلط الباستا، وينها؟ اذا حطيتوها على الغلايه بخلطها كذي. حطيت الباستا بالشوله. okay، نطري بس. رغد، قاعد تسمعين؟ كذابه، في اغاني؟ بس عشان نعقب هذا. في اول. أغاني؟ اول. رغد، في اغاني؟ عشان لازم ناخذ. زين، انا بخلط كل هذا، بسوي كذي. احلام، قاعد تسمعيني صح؟ احلام. يا جماعة، بدرهم بطلع. شوفوا. حطيته بالجدر، هذا جدر؟ زين. Add the diced onion and salt. يلا، منو بيقص بصل؟ okay، حطيها. ها، انت قصي. انا اقص روحي. قصي، okay؟ okay، ابي gloves، في حد عندك؟ guys، راح تقصين من غير gloves وراح تشمين ريحه ايدك وراح تبكين. okay، انا عندي حل. شنو ثالث خطوة؟ ثالث خطوه، خليني اسوي الصوص عشان اسرع الخطوه. بسوي الصوص. ايش هذول؟ ايش فيهم ميتين؟ ليش صمت you guys؟ يا جماعة، بقص بصل، okay؟ طماط، العكس مالي مني فوق، شنو فوق هذه؟ okay، فهمت. انا يا جماعة قاعد اقص الخير. ولا طولنا. يا حبايبي. شكلنا ما راح الملكة نخلص أحلام. اليوم. خاتمي. خاتمك. اوه، خاتمي طاح بالزبالة. ما يتبطل، جبن رومي ولا شنو هذا؟ ما تبون بصل؟ لازم بصل. يلا يا جماعة، الحين بنغسل بصلة، لازم نغسلها. شنو هذا؟ ماي. لازم نغسلها، ما غسلنا البصل. انت مينونه، شلون تغسل بصل؟ بصل ما يتغسل. لازم تتغسل. مو بكيفك. ما عليك. قاعد تسمعيني صح؟ البصل ما يتغسل. لازم يتغسل. ما يتغسل البصل. رغد، هذا بصل هو naturally، الله خلق البصل كذي. ما ادري. نظيف. البصل مو فواكه. شوفيني، البصل مو فواكه. ها؟ بصل مو فواكه. ادري، بس راح تاكلينها بطنك. خلاص، غسليها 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 غسليها. يلا عيل، احنا نسوي شيء ثاني، okay؟ احلام، شلون ابطل هذا؟ okay يا جماعة، الحين عندنا شيء ثاني. guys، انا بسوي خيار يا جماعة، وليمون. الحين عندنا بعصر ليمون، بعصر ليمون. هذا tomato بعصر. باستا. احط ال tomato. خلصتي؟ هذا tomato pasta، خلصناها. This time if you are using بنات. لا، ايدك ايدك. ما قاعد- آه! لا، ما ابي ما ابي ما ابي، مالك كيفك. قصيها بالنص عيل. انا بقصها. قصيها بالنص. انا بقصها بالنص. okay، انا بعصر حق السلطه. خلصت السلطه؟ هني هني عادي، ليمون وباستا. قاعد اسمع الاغنيه دي production. ها، انت bottom او انا. شنو؟ خلاص؟ يا جماعة، لازم نحط. واخروا. احلام، ما يصير كل شيء هي قاعد تسوي، نبي احنا نسوي. ابي ابشر. برم انا يا جماعة، الباستا ذابت، الباستا ذابت، okay. وين الجبن؟ ببشر. okay هي! وخري. انت ايش فيك؟ عيني قاعد تدمع guys. okay، دوري. احلام، وخري. رغد، انت راكت معاي. بس دقيقة. قاعد اسولف مع وجهي، مع الطوفة، مع نفسي. ما حد قص السلطة. يلا، انا بقصها بيدي. يا جماعة، ترى ايدنا نظيفة، بس هم ما غسلت الجبن، غسلت الجبن، ما غسلت. يهجمون علينا. مغسلة ايدي والله. رغد، بحط جبن جبن. عادي تذوب. لا خلاص، ما له داعي، حطي. اكل. ما انا احب الجبن، انا احب، لا. ليش؟ يلا اي. هذا شنو؟ هذا شنو؟ انا هذا شنو؟ بشيلها. رغد؟ هذا شنو؟ لا، انا بكبها. هذا شنو؟ عرفت عرفت، اي انا لا. هذا شنو؟ ما صبيت. ترى انا ما راح اكل الاكل، احسها وسخ، بس انا جوعانه، بس ما حطينا فلفل عدل والله. ما حطينا ثوم. ما تبين؟ تبين تسوينه؟ شنو اسوي رغد؟ رغد. ترى لان هذه pink pasta احلام، والله حلو. ادري، حق design، شكل حق design، مو حق شيء. شو اسوي بهذا؟ ما نبي ثوم. okay، سوي. ما نبي ثوم، ما نبي ثوم. بس ما راح تصير حلوه العندهم. لا، السلطة ليش ما حد قاعد يسويها سلطة؟ اصحى تشا تشا تشا، اصحى تشا تشا تشا. زين، اغسل؟ ما ادري شو اسوي. تعبت، الصحن ثقيل. الحين راح نحط البرمزان لان أنا اخر بحط، شيء. أنا. بس لا، اخاف تجرحي لا، والله إيدك. ما راح أجرح لا لا. إيدي. انا مسؤوله. شنو المسؤولة؟ okay، تعالي، خلاص، والله راح تجرحين نفسك. هذه؟ إيه. هذه؟ قلت لك ما يصير، خلاص، سمعي حكي. شو فيك؟ ايش فيها؟ ليمون؟ اعصر؟ احلى شيء ان انا تعبت حيل على الباستا. احلى شيء. سويتها من قلب. أنا ما سويت ولا شيء. احلام، ما عندكم خدامه بالبيت، صح؟ حطيتي صوص؟ حطيتي صوص هذا؟ انا حطيناه already، بس بحط على الشكل. ترى ما قاعد اشوف شيء وما قاعد افهم شيء. شنو؟ شكله حلو. بس بقى. okay، ما قاعد اشوف. عادي نطفي الغاز؟ يا جماعة، ما اعرف اطفي الغاز. رغد، رغد، رغد. هلا. wait. ليش؟ لازم كلنا. انا باكل. لا، رغد، شنو قام هلا. اقول؟ شنو قام اقول؟ شنو تبين؟ شنو قام اقول؟ شنو قام اقول؟ ليش؟ شلون قاعد تسمعيني؟ شنو قام اقول؟ رغد. قام اسمع او. شنو الاغنية اللي بدونك؟ او هذه. احنا اللي ذيابه؟ تحتاجوني وتحتاجين عيوني. يشهي، صح؟ رغد. اوه، اوقف. شنو في هني؟ شوله؟ يلا مريم. عادي، ما شنو تبين؟ تبي تسوين شيء؟ okay. قاعد تبي تنرفزيني. تنظفين صحون؟ شنو؟ خلصنا؟ طالع عيني اسود. أوه، راحة. oh my God، اقدر اتكلم. بسم الله، وين عدستك؟ بسم الله، عدستها فوق. يا جماعة، تعالي. وي، بسم الله. هذه الوجبة أنا وايد بخاطري أجربها، لأن أنا تعبت وبذلت جهد وايد، وهي بذلت جهد أكثر مني طبعا. لا لا لا. اوكلت ولا بتعرفي؟ أنت أول. والله. أنت. لا لا، انا جربتها، جربت. ترى المعكرونة مو مغسل عدل. والله فقاره قرموعي، ما عندنا شوكه. من اكثر واحدة طبخت؟ حدا basic، حدا ما فيها شيء، حدا ما فيها صوص. حتى الباستا نظيفة. شوفوا سلطتنا وايد cute. عندي سؤال، حطيتوا زيت زيتون وليمون؟ كل شيء، كل شيء. زين، خلطه؟ لا لا، مخلوطة، خلطتها. آه، okay. إذا عجبتكم طبختنا ومساعدة صديقاتي مريم ورغودة، سووا لنا subscribe و like و comment و share و انا بسوي repost. bye. انت باطل ما تبقى انت.